إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الحصة إن شاء الله نحاول ما أمكن نسترخص الدرس ديال الموفمون بروجيكتيف بلوتو دون لو شون دو بوزونتور، يعني بالعربية حركة قذيفة في مجال الثقالة المنتظم. إذا القذيفة ديالنا غادي نديروها بواحد السرعة هي في زيرو، لحقاش إلا ما عطيناش السرعة هي ما غاديش تتحرك. يعني إلا كانت عندك واحد القذيفة نقولو القذيفة البروجيكتيف هي تو كور بو إتر لونسي أو فوازيناج دو لا تير. أي حاجة يمكن نرسلوها بمحاذاة الأرض كتسمى قذيفة. دونك إلا ما عطيناهاش السرعة هي هاد الفيزيرو هادي ما غاديش تكون قذيفة. يعني إلا طلقنا لها السون فيتاس إنيسيال غتولي عندنا يا إما لا شوت ليبر يا إما لا شوت فيرتيكال أو فروزمون. إلا عطينا واحد الفيتاس عاوتاني إنيسيال فيغ لو با يعني هاد الفيتاس إنيسيال فيكتور فيتاس ديريجي فيغ لو با بيربونديكولير، حتى دابا غنهضرو على البروجيكتيف. حقا غادي يكون عندنا تراجيكتوار اللي هو تراجيكتوار اللي هو ريكتيلي. إلا كان تراجيكتوار ريكتيلي غادي نهضرو على الدروس السابقة، يعني الموفمون ديال لا شوت فيرتيكال ولا موفمون ديال شوت ليبر. كذلك إلا كانت الزاوية ألفا كتساوي بي سور دو كانت 90 درجة، دونك هاد الجسم غادي يطلع نيشان حتى الفوق ويعاود ينزل. حتى هنا عندنا موفمون اللي هو شوت فيرتيكال، متفقين؟ دونك خصها الزاوية ألفا تكون ديفيرون دو بي سور دو ولا موان بي سور دو، تكون ديفيرون دو بي سور دو ولا موان بي سور دو. واحد النومبر الألفا تكون تختلف عن 90 ولا ناقص 90 درجة. إذا ملي كنرسمها بواحد الزاوية، تصورنا عندك هنا مدفع جو سي با كرة ديال القدم سيطرة شي لاعب ولا غير ذلك، غادي يعطيها واحد السرعة ديال إذا غادي يطلع حتى الفوق ومن بعد غادي ينزل. إذا هذا مثلنا بهذا اللون، هذا هو تراجيكتوار، توصل لواحد القمة وتعاود تنزل. شنو غادي نديرو هنايا؟ نديرو لو سيو ديال هاد الموفمون هذا، نديرو لو سيو ديال هاد الموفمون. دونك بطبيعة الحال باش نديرو لو سيو دو الموفمون غادي نطبقو عليه دوزيام لوا دو نيوتن. دونك بالنسبة لدوزيام لوا دو نيوتن أول إيطاب كنديرو هي لونسومبل دو سيكل، ولكن غادي واحد الإيطاب اللي هي أول حاجة خصنا نديروها بعدا قبل ما نبداو في الدوزيام لوا دو نيوتن. بدا نبقاو نديروها دائما بالنسبة للبروجيكتيل، هو كنحدد لي كونديسيون إنيسيال. أهم حاجة أو أهم مرحلة هما لي كونديسيون إنيسيال، حيت مهمين بزاف وغادي يأثروا ليا على جميع الأجوبة اللي جايين. لي كونديسيون إنيسيال، الشروط البدئية. اش كنقصدو بلي كونديسيون إنيسيال؟ كنقصدو بهم تو سامبلومون ان تي إيكال زيرو، يعني ماشي بدا المصطلح هذا ديال الكونديسيون إنيسيال، لحقاش شفنا ملي كنبغيو نلقاو لي زيكواسيون أورير ديال لا فيتاس أو لا لي زيكواسيون أورير دو موفمون. ملي كتبغي ليكواسيون أورير ديال لا فيتاس كترجع للا فيتاس إنيسيال، وملي كتبغي ليكواسيون أورير دو موفمون كترجع للا بوزيسيون إنيسيال، ديك اللي سميناها إكس زيرو مع إيكغيك زيرو مع في زيرو إكس مع في زيرو إيكغيك. إذا هنا شكون هما لي كونديسيون إنيسيال ان تي إيكال زيرو؟ Ça veut dire quoi? Ça veut dire فين كان المتحرك ديالي ان تي إيكال زيرو؟ كان في لوريجين. واحد السؤال، واش دائما كيكون في لوريجين؟ نون بيان سور، ماشي دائما كينطلق من لوريجين، ولكن بالنسبه للكا ديالنا كينطلق من لوريجين. شحال كانت السرعه ديالو؟ واش بدون سرعه؟ نون، افيك اون فيتاس انيسيال هي في زيرو. دونك بور لا بوزيسيون دونك قلنا x0 est égal à 0 y0 est égal à 0. هادو لي كوردوني ديال او، لحقاش هاد t est égal à 0 هاد البروجيكتيل ديالي كان في النقطه O. Et pour la vitesse dialo c'est V0. C'est quoi les coordonnées de V0? Donc on a deux composantes V0x et V0y. On a juste des composantes qui sont V0x et V0y. Dès que je vais le faire, il essaie de V0. Tout simplement, on a le juge. Donc on a V0 là-bas, il y a quoi 0 et alpha. On a le juge des vecteurs. Ça fait deux vecteurs. Un petit vecteur غادي مع OX غادي مع l'axe OX. Donc on a la projection verticale. عطينا واحد الفيكتور غادي مع او اكس وواحد الفيكتور اخر غادي مع او واي. فوالا هاد الفيكتور زائد هاد الفيكتور كيعطينا في زيرو. شكون اللي غادي يعطيني في زيرو اي؟ شكون غادي يعطيني الاحداثيه الاولى؟ واش هذا ولا هذا؟ بطبيعه الحال هذا. علاش؟ لحقاش هو اللي غادي مع او اكس، هو اللي غادي يعطيني اكس. بلوس ولا موان؟ تبدا كوا بلوس ولا موان؟ زعما هاد البتي فيكتور هذا واش ميم سونس افيك اي ولا دو سونس اوبوزي؟ ميم سونس. دونك جو دوا ميتر بلوس سي بيان بلوس في زيرو. مزيان، هذا بالنسبه الأولى. ثاني حاجة، هذا كوسينوس ولا سينوس؟ هذا الضلع هذا واش محاذي ديال ألفا ولا مقابل ديال ألفا؟ إذا كنلاحظوا أنه محاذي حدا ألفا، إذا بما أنه محاذي غادي نديرو كوسينوس دو ألفا. النزول الثاني هذا بلوس ولا موان؟ سيدير كوا بلوس ولا موان؟ سيدير واش هاد المتجهة الصغيرة اللي عندي هنا عندها نفس لو سونس مع أو إيكغيك ولا عندهم دو سونس أوبوزي؟ دونك عندهم ميم سونس، دونك سي بلوس في زيرو بلوس في زيرو. Très bien. كذلك هذا شيكون ضلع مقابل ديال الفا قبالة الفا، إذا غادي يكون سينوس دو الفا. دونك هادو هما لي كونديسيون إنيسيال. Ça veut dire غادي لا بوزيسيون إنيسيال x0 est égal à 0 y0 est égal à 0 v0x c'est v0 cosinus alpha v0y c'est v0 sinus alpha.
اذا كنلاحظوا خلال الحركه واحد الضربه واحده اخرى هي ان خلال الحركه كيتغير عندي اكس وكيتغير عندي y كيبقى يزيد توصل لواحد القيمه قوس يعاود ينزل حتى يعاود يرجع للصفر في هذه النقطه هذه وبالنسبه لاكس كيبقى يزيد توصل لواحد القيمه اللي هي قوسيه اللي هي هذه متفقين اذا عندي هنا كيتغير اكس وكيتغير y واخا نطبقوا على الدوزيام لوا دو نيوتن دونك اذا كان عندك هذا البروجيكتيل على الانستون تي كان هنايا فواحد اللحظه تي كان عندك البروجيكتيل في هذه البوزيسيون في هذه البوزيسيون دونك شكون هما لي فورس اللي كيخدع عليهم شكون هما لي فورس اللي كيخدع عليهم لو كور ديالي دونك كاين عندي لا فورس بي فوالا دونك سي بي واش كاينه اوتر فورس بلا بي بطبيعه الحال ما كايناش شي اوتر فورس كاينه غير بي غتقول لي كاين تاثير ديال الهواء نيجاتيف غادي نعتبر ان كاين تغير في الشوط بوزونور يعني كيخضع فقط غير القوه ديالو يعني لا شيت ليبر هذه ولكن ماشي فيرتيكال سي اون شيت ليبر حركه سقوط حر ولكن ماشي فيرتيكال في لو بلان سي بيان دونك il suffit seulement à son plan et la première étape pour appliquer la deuxième loi de Newton c'est déterminer l'ensemble d'études donc le système d'INA le système c'est le projectile subit à quoi? À son poids. Subit P son poids. الوزن ديالو seulement كاين شي قوة أخرى. تفقين دونك ملي كنحدد لو سيستيم كندير لافونتاج دي فورس اكستيريور l'étape suivante كنمثلوهم تفقين ما نبعدش كندير كنطبق دوزيام لوا دو نيوتن باش ندير لا بروجيكسيون دونك d'après la deuxième loi de Newton, on a tout simplement l'expression générale, c'est la sommation des forces extérieures est égale à MHG, avec un square de P est égal à M à HG. Très bien. Je connais les coordonnées de P. Donc là, on a dit عمودي على X. أي متجهات قوة عمودية على محور المركبة ديالها وفق المحور منعدمة يعني إذا كانت عندك واحد المتجهة عمودية على إكس راه بي إكس ديالها مثلا في المثال ديالنا حنايا كيساوي صفر إذا كانت عمودية على إيكغيك راه إيكغيك ديالها كيساوي صفر حنا عندنا المتجهة عمودية على إكس إذا تو سامبلومون غادي نحط هنايا صفر مزيان دوزو إيكغيك كي دايره بي مع إيكغيك عندهم دو سونس أوبوزي غتكون عندي موان بي اش كيعني هادشي؟ كيعني ان بي اكس كيساوي زيرو و بي إيكغيك كيساوي موان بي اي اش جي شنو نقدروا نقولوا على اش جي اذا بما ان اكس كيتغير و إيكغيك حتى هو كيتغير ما نقدرش ندير بحال كيما كيدير في الموفمون اللي هو فيرتيكال الموفمون اللي هو غيسير دو فاسون جينيرال غير كومبوزون وحده في اش جي انا خصني ندير لي دو كومبوزون ما عرفتش ان واحد شكون فيهم اللي منعدم ماشي بحال كتكون عندك الحركه مستقيميه مثلا في قاو اكس حركه مستقيميه في قاو اكس يعني حركه ان موفمون دو ليزموسيون ا بلون اللي هو هوريزونتال دونك هنا تقدر تقول ان الاحداثيات ديال اش جي راه هي ا اكس زيرو كما عجزتي زيرو كتقول راه حيت خلال الحركه إيكغيك لا يتغير اذا المشتقه الثانيه ديالو اللي هي ا إيكغيك كتساوي زيرو ولكن هنا لا هنا كيتغير عندي اكس وكيتغير عندي حتى إيكغيك إذا جي با الدغوا أنا ندير هنايا 0 أ إيكغيك ولا أ إكس 0 متفقين غادي نكتبوهم بجوج غادي نديرو أ إكس 0 بلوتو أ إكس أ إيكغيك متفقين أ إكس أ إيكغيك جي با الدغوا ندير أ إكس 0 لحقاش المفهوم ما عنديش ماشي ريكتيليني تخي بيان هادشي كيعني ماشي عاود راه ما يمكنش نلقاو شي وحده منعدمه تقدر تكون وحده منعدمه ولكن ما نعرف على حساباش على حساب لا فارياسيون ديال اكس اذا كانت لا فارياسيون ديال اكس لينيير اذا كانت التغيرات ديال اكس خطيه المشتقه الثانيه ديالها كتساوي صفر علاش لحقاش فريديسينات عندك واحد الداله اف دو اكس كتساوي جوج اكس زائد واحد ce qui implique que f' de x égale à quoi f' de x est égal à 2 ce qui implique z f seconde de x est égal à quoi est égal à 0 ها تشوف معايا كاين f seconde كيساوي 0 و f de x variable متفقين دونك اذا قلنا ان كاينه ا اكس وكاينه ا y تقدر تكون ا اكس كتساوي صفر تقدر تكون ا y كتساوي صفر وهذا الشيء ما كيتناقش مع ان اكس يتغير متفقين ما كيتناقش مع ولكن ما عرفتش هنا ولكن اذا كانت عندك f de x كتساوي ا وهاد ا هي جوج هي واحد هي ثلاثه هي اربعه مباشره اف سكوند ديال اكس راه كيساوي زيرو صافي اذا شوف معايا هنا
دونك هنا عندنا اف دو اكس كتساوي ا ثاني المشتقه الثانيه ديالو هي زيرو و اف دو اكس متغير والمشتقه الثانيه ديالو هي زيرو ماشي دائما الا كان عندك اف دو اكس متغير تكون المشتقه الثانيه ديالو هي زيرو على حسب التغيرات اللي عندك ديال اف دو اكس مزيان دونك عندنا ا جي عنده الاحداثيات ديالو ا اكس ا ايغريك la projection de cette relation, de la relation étoile, de étoile suivant les axes على محاور المعلم de repère suivant les axes de repère O, X, Y غادي نلقاو جوج ديال الاسقاطات اسقاط على O X والاسقاط على O Y دونك الاسقاط على O X غادي يعطينا بي X كيساوي ام ا اكس و بي Y كيساوي ام ا Y سو كي امبليك كوا غادي نعوضو سي كوا بي اكس هي 0 دونك 0 est égal à m à x c'est quoi pi y هي moins p est égal à m à y ça marche من بعد بما ان عندك هنا جداء يساوي صفر a x fois l كيساوي صفر واش كناخذ لكم كيساوي صفر واش الكتله منعدمه الكتله هي مقدار موجب قطعا لا تنعدم اذا بقات عندي a x بالسيت عليها خاصها تكون دابا كتساوي صفر واحد نقينا بالسيت كتساوي صفر ومن بعد شي مشكل ولكن باش تقدر تكتبها من الاول تقدر تكتبها من الاول انها كتساوي صفر انت لقيتها كتساوي صفر سي با ان بروبليم اوكي ندوزو عاوتاني بالنسبه ليطاب سويفون دونك شكون هي بي هي ناقص m fois g est égal à m à y. Je simplifie par m. Je trouve les coordonnées ou les composantes de AG. AX est égal à 0 et AY c'est moins g. Donc, هذه الإحداثيات ديال متجهات التصارع. صافي إحداثيات متجهات التصارع. دونك ملي كنلقى الاحداثيات ديال متجهات التصارع كيفاش ندوزو السرعه غادي ندير لانتيغرال كيفاش ندوز عاوتاني ليكواسيون ديال ليكواسيون اوغير ديال الموفمون غادي نديرها نوتر انتيغرال ولكن خصنا نرد البال لي كونديسيون انيسيال صافي دونك هذا بالنسبه كيفاش نديرو نلقاو الاحداثيات ديال ا جي كذلك نقدروا نلقاو ليكواسيون ديفيرونسيال دو لا فيتاس لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو لا فيتاس ونقدروا نلقاو لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون غادي نعوضوها ا اكس التعبير ديالو كنلقاو لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو لا فيتاس لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون مي بور AG avec AG c'est quoi AG les voilà norme dial AG donc c'est la racine de AX au carré plus AY au carré ça fait donc AG est égal la racine de moins G au carré c'est G donc l'accélération c'est G l'accélération c'est G il y a 9,8 mètres par seconde ou là au carré ou là 10 mètres par seconde au carré donc هذا بالنسبه كيفاش نلقاو الاحداثيات ديال AG d'abord غادي ندوزو la vitesse غادي نديرو l'intégral ok donc pour la vitesse Vg je vais aller à Vg donc on a Vg عندها les coordonnées Vx و Vy شكون هي Vx هي البريميتيف ديال AX صافي هي الداله الاصليه ديال AX يعني شكون هي الداله اللي الا شقيتها تعطينا زيرو شكون هي الداله الاصليه ديال الصفر هي لا كونستانت دائما ملي تبغي كونستانت رجع لهنا هذا كنسميوه بنك الثوابت تقين هذا هو بنك الثوابت هذا كناخذ الثوابت اللي بغينا ولكن خصك تاخذ اللي محتاجها اللي تصلح واش صالحه لي انا زيرو انا راه بغيت شي حاجه عندنا على اب في شكون هي اللي قريبه للبعد السرعه الوحيده ديالها كنقلب على السرعه حيد عليا نزولات واخا هاد السرعه كنقلبوا على الثالثه مرتبطه بالاوفشور ولا مرتبطه بالاورتو مرتبطه بالاوفشور اذا غادي نحتاج هذه هي الثالثه اللي غادي نحتاجها رد البال معايا مزيان هاد في 0 كوسينوس الفا راه هي عباره عن ثابت زعما كيفاش هاد في 0 هادي القيمه ديالها ثابته والفا القيمه ديالها ثابته لا تتغير خلال الحركه ما كتغيرش اذا في 0 كوسينوس الفا سي كونستانت كامله كونستانت بحال تصور انت في الباقي انا في 0 كوسينوس الفا كتساوي 14 كتساوي 15 كتساوي 20 كتساوي 17 كتساوي واحد لا فالور اللي هي كونستانت الا لا كونستانت كلها كنرمزوا لها في 0 كوسينوس دو الفا اذا لا كونستانت اللي عندي هي لا فالور انيسيال سي في 0 كوسينوس دو الفا في 0 كوسينوس الفا سي تري بيان نجيو بالنسبه للثانيه
شكون هي لا بريميتيف ديال كونستون؟ شكون هي الداله الاصليه ديال موان جي؟ يعني شكون هي الداله اللي الا شقيتها تعطيني موان جي بسلامة الله؟ شكون هي؟ هي موان جي فوا تي بلس كونستون عاوتاني. فين كونستون صح واش هادي؟ قلنا هادو ما خدامينش دابا هادو تاع لا بوزيسيون غادي يمشيو لا فيتاس نحطو بلاصتها في زيرو كوسينوس الفا؟ نو بيان سور. علاش؟ لحقاش حنا ما خدامينش على لي زيكس، خدامين على لي زيكريك بالنسبه لا فيتاس. إلا غادي نزيدها في زيرو سينوس دو الفا بلس في زيرو سينوس دو الفا. إذا هاد ليكواسيون اللي دابا هما لي زيكواسيون اوغير ديال لا فيتاس. هادو لي زيكواسيون اوغير دو لا فيتاس. إيكواسيون horaire de la vitesse. تفقين اش كتعني هاد ليكواسيون horaire ديال لا فيتاس؟ يعني شاك بوان، كل نقطة كتنتمي لهذا المسار هذا، أي نقطة كتنتمي لهذا المسار سرعتها تحقق هذه المعادلة. مثلا إذا خدينا هنا واحد النقطة نسميوها أ، وهاد النقطة نسميوها مثلا بي، ونديرو سي، ونديرو دي، ونديرو او، ديجا درنا بحال هادشي ها، ونديرو مثلا جو سي با جي، ما نديروش جي حقاش جي عندنا جي باقية، ولا ناخدو مثلا اف. اش كيعني هادشي؟ كتعني أن في أ، شوف معايا مزيان، في أ هادي راه فاريابل، هادي راه كونستون، هادي السرعة ديال المتحرك خلال الزمن، هادي سرعة المتحرك في النقطة أ، السرعة ديالو في النقطة أ، شكون هي؟ في أ إكس، في أ إكس كيساوي في زيرو كوسينوس ألفا لا يتغير. في أ إكغيك شنو يساوي في أ إكغيك؟ هو موان جي فوا تي أ زائد في زيرو سينوس ألفا. يعني أن في أ إحداثيتها في أ إكس هو في زيرو كوسينوس ألفا، وفي أ إكغيك هو ناقص جي فوا شنو هي تي أ؟ هي لحظة وصول المتحرك إلى النقطة أ، هو لانستون داريفي دو سو موبيل ديالنا فوقاش كيوصل للنقطة أ. هذيك هي دي أ، واحد الثانية، جوج ثواني، ثلاثة ثواني، أربعة ديال الثواني، زائد واحد الثالثة اللي هي في زيرو سينوس دو ألفا. إلا كنا عاوتاني في النقطة سي غنديرو في دو سي عندو في سي إكس عندها في سي إكغيك إحداثيات ناقص جي فوا تي سي بلس في زيرو سينوس ألفا. يعني لو فاريابل عندي هو التي، هو لو طون، وكتغير معاه السرعة. دونك إلا بغيت لا نور شنو ندير؟ إلا بغيت المنظر، إلا بغيت غير في سي بدون متجهة، لا غاسين هذه وسيدنا زائد هادشي كامل وسيدنا باش كتلقى السرعة. متفقين؟ دونك هذا بالنسبة للسرعة. إلا مشينا عاوتاني للدي مثال آخر، إلا مشينا بالنسبة لو بوان دي، شنو تبدل عندك؟ دي في دي إكس في دي إكغيك ناقص جي تي دي بلس في زيرو سينوس ألفا. كنتي في النقطة أو في أو في إكس في إكغيك ناقص جي تي أو زائد في زيرو سينوس ألفا. كنتي في اف نفس الطريقة، ولكن إلا كنتي في بي لا، أتونسيون، إلا كنتي في بي نو. علاش بي نو؟ لحقاش بي ما كتنتميش للمسار. يعني شنو؟ يعني أن هذه العلاقة هذه اللي سميناها ليكواسيون أوغير دو لا فيتاس متحققة فقط بالنسبة للنقط اللي كتنتمي للمسار. إلا كانت عندك واحد لو بوا ما كينتميش للمسار بحال هذا، ورد البال مزيان وعلى يديك مزيان، راه ما عندكش الحق تعوضها هنا ودير في بي عند في بي او في بي، لحقاش ما كيدوزش من هذا المتحرك، خصنا النقاط اللي كيدوز منهم المتحرك. متفقين؟ طريقة أخرى عاوتاني، حاجة أخرى، يقدر في بعض التمارين شنو يعطيك؟ ما يعطيكش بحال الشكل هذا، غادي يجي يعطينا تغيرات ديال الزمان. شوف كيدوخوكم بزاف من البيانات. إلا عطاك مثلا هنا في إكس، متفقين؟ اش غادي تلقى هذيك في إكس دو تي؟ غتلقى عبارة عن دالة ثابتة لا تتغير. وعطاك هنا مثلا جو سي با 10، شخص عندك 10، شنو ديك 10؟ هاد 10 اللي عطاك هنا يا صديقي راه هي في زيرو كوسينوس ألفا، هي هذيك القيمة التي لا تتغير. ولكن إلا مشينا بالنسبة لفي إكغيك، أتونسيون بالنسبة لفي إكغيك، شنو كيوقع لنا بالنسبة لفي إكغيك؟ في إكغيك تغيرات في إكغيك ديال الزمن، ها هو لو طون وهنا عندك في إكغيك. إذا في هذا اللوكا هذا بالنسبة لفي إكغيك هي عبارة عن دالة تآلفية وطبيعتها تناقصية، لأن معاملها الموجه سالب. ستبدأ من واحد القيمة اللي هي مثلا هنايا جو سي با بالنسبة لا فالور غادي ناخدو حتى هنا 10،
غادي نحط واحد لا كيسيون على بالنسبه للمغناطيس وغتجي اب بحال هكا. فيها واحد لابارتي بوزيتيف وفيها واحد لابارتي نيجاتيف. واش السرعه سالبه؟ لا، هضره في كريك هذا ماشي في كريك. اذا المعامل الموجه ديال هاد الداله، المعامل الموجه شنو غادي يكون؟ راه هو ناقص جي. يعني نورمالمون هنا تلقى يا اما المعامل الموجه يا اما ناقص 10 يا اما ناقص 9.8 لشده التقارب. مزيان. ورتبوا عند الاصل راه هو في 0 يكريك. هنا عندنا فالور غادي كتمثل اوبريزون في 0 يكريك. شكون هو هذا لانستون؟ هذا هو لانستون فاش كتنعدل عندك في كريك ماشي السرعه، كتنعدل عندك في كريك. لحقاش هذا لانستون اللي عندك في كريك واخا في كريك كتساوي 0 كتبقى عندك في اكس عندها واحد لافالور اللي هي كونستون. بما ان عندك هنا 10 شنو خصك تستنتج؟ شنو خصك تستنتج؟ بان عندك هنا 10 عندك هنا 10 الفا شحال كتساوي الفا؟ شحال كتساوي الفا؟ شنو الاختلاف اللي كاين؟ دونك بما ان هذه هي في 0 كوسينوس الفا وهذه في 0 سينوس الفا، ولقيناهم بحال يعني في 0 ما زدناش ما خسرناش شي حاجه، ولكن كوسينوس كيساوي سينوس. شكون كيساوي كوسينوس ديال السينوس ديالها؟ هي بي سور 4. اذا الزاويه عندك هنا هي 45 درجه حقاش عندنا 10 واش دايما كيكونوا 10 ولا 12؟ لا ماشي دايما، على حسب الزاويه اللي عندك هنا. متفقين؟ ناخذوا مثلا نلقاو واحد لافالور واحد اخر. متفقين؟ ماشي بالضروره تكون 10 ماشي بالضروره تكون عندك اذا غادي يكونوا مختلفين، ولكن الا كنت كتعرف اش كاين عندك هنا وشنو كاين عندك هنا راه تقدر تستنتج شحال كتساوي في 0 وتقدر تستنتج شحال كتساوي الفا. كيفاش؟ كدير هاد لافالور هادي واستثناء زائد هاد لافالور واستثناء كدير لها راسين باش تلقى في 0. لحقاش هذا هو في 0 اكس وهذا هو في 0 يكريك. اذا في 0 شنو غادي يكون؟ في 0 في 0 هو لا راسين ديال في 0 اكس او كاري بلس في 0 يكريك او كاري. فين هو في 0 اكس؟ ها هو. فين هو في 0 يكريك؟ ها هو عندك هنا. ايوا شنو من بعد؟ غتعوض هنا تلقى في 0. كيفاش حددناها؟ غرافيكومون، يعني غير من المنحنى. ايوا تلقيت في 0 تلقى الفا صافي تدير وحده. دابا عندك انت في 0 عارفها وهاد الفالور كلها عارفها، تقدر تستنتج شنو هي الفا. متفقين؟ اذا كدير هاد الترجمه شي اخرى كتلقاها. هذه الطريقه باش كنتعامل مع ميديانات كيردوا البال. هاد التغيرات في اكس ديال الزمن ولا هاد التغيرات في يكريك ديال الزمن بالنسبه لنقط تنتمي الى المسار. اذا كانت نقطه لا تنتمي الى المسار راه ما عنديش الحق نعوض في ليكواسيون اوغير ديال لا فيتاس. دابا ندوزو ليكواسيون اوغير دو موفمون. اش غنديرو عاوتاني؟ غادي نديرو لانتيغرال. كيديروا بحالهم مش متشابه جدا. اذا هادشي بحال العلاقه كاينه غادي تجي بالنسبه يعني كتكون عندنا زائد في 0 ولا كتزيد في 0 سينوس دو الفا. اذا غنديرو واحد البريميتيف من الداله الاصليه باش نلقاو لي زيكواسيون اوغير دو موفمون. زيكواسيون اوغير دو موفمون. اوكي. اذا ليكواسيون اوغير دو موفمون غادي يكون عندنا او جي اللي قلنا او جي لو فيكتور بوزيسيون عنده الاحداثيات ديالو اكس دو تي y دو تي. عرفنا دابا نديرو البريميتيف. شكون هي الداله الاصليه ديال في 0 كوسينوس الفا؟ شكون هي الداله الاصليه ديال في 0 كوسينوس الفا؟ انا نعطيكم واحد الطريقه ديال الجواب شوفوا نتوما واش صحيحه ولا ماشي صحيحه. كيجي واحد التلميذ وكيدير بحال هكا وكيكتب لك هنا سيدي السينوس وكتب هنا الكوسينوس. عندي الكوسينوس دونك راه السينوس فوالا في 0 سينوس الفا. هاي اتونسيون. شنو الخطا اللي دار هذا؟ ما عرفش شكون هو المتغير شكون هو الثالث. بنادم هاد في 0 كوسينوس الفا راها ثابته، راها كلها ثابته. فوقاش غنديرو هاد الطريقه هادي؟ الا كانت عندك الفا متغيره اذا هادشي اللي كتب صديقنا راه خاطئ. واخا هو ذكي وكيعرف يخدم الرياضيات ولكن خاطئ. علاش؟ لحقاش في 0 كوسينوس الفا مالها ثابته. ساوي اخوة ثابته. اذا غادي كلها اعتبرها كما قلنا قبلت هي اما 17 هي اما 18 هي اما 16 ثابته لا تتغير. اذا شنو غادي بالنسبه للبريميتيف ديالها؟ ما غاديش نديرو هاد التخربيق هذا، لا غادي نديرو في 0 ثابته اللي هي في 0 كوسينوس الفا ياك وكنضربوها في المتغير اللي هو تي وكنزيدوها ثابته اخرى لا كونستانت كار اللي كديرو في الرياضيات. شكون هي الثابته اللي صالحه؟ واش واخده لا فيتاس؟ حسنا لا فيتاس دابا غنرجعو لها بوزيسيون. ايوا نديرو اكس 0 ولا اكس 0. انا اش خدام نتا هنا اكس دو تي الا خصك تزيدها اكس 0. وشحال هو اكس 0؟ اكس 0 كيساوي زيرو. اذا غادي نزيد هنايا بلس 0. مزيان. عاوتاني بالنسبه ل دو تي شكون هي الداله الاصليه ديال الداله التهالفيه؟ هي موان زان دومي جي تي او كاري بلس في 0 سينوس الفا فوا تي. عندنا كنت نساو هاد الداله كيتنسى بزاف.
في 0 سينوس الفا فوا تي بلس ثابته اخرى. شكون هي الثابته؟ هي ايكغيك 0. لاحظ دابا خدامه تما على ايكغيك، دونك هي ايكغيك 0 هي 0. واحد السؤال، واش دائما كتكون عندنا 0 0؟ لا. واش دائما الفي 0 كوسينوس في 0 سينوس؟ لا. متفقين؟ لا بلوبار دي كا اذا كتبقى النسبه غادي كتزيد، النسبه صحاب 6 في تي 90% ديال الوضعيات كيكونوا بحال هكا 90. غنقدروا نقولوها نغامروا نقولوها، ولكن بالنسبه للبي سي النسبه كتنقص، بالنسبه للسونسبات النسبه كتنقص بزاف كاع. اذا ما حاول انت ما تبقاش تحفظ هادو التوابع كنخرجوهم انطلاقا من الشروط البيئيه، انطلاقا من لي كونديسيون انيسيال. لحقاش تقدر تكون عندك بحال هكا مثلا واحد الحركه ديال بروجيكتيل تكون دايره بحال هكا، تكون عندك هنايا لا فيتاس نديرو نفس اللون، ها هي في 0 في 0 متجهه ومشات دازت بحال هكا. هذا هو البروجيكتيل ديالنا. ايوا شنو هما لي كونديسيون انيسيال؟ شكون هما لي كونديسيون انيسيال؟ نعطيو هذا الارتفاع هذا هو اش. اذا لي كونديسيون انيسيال شحال كيساوي اكس 0 وشحال كيساوي ايكغيك 0، شحال كتساوي في 0 اكس، شحال كتساوي في 0 ايكغيك. هادو هما لي كونديسيون انيسيال اللي خصك تقلب عليهم. في 0 اكس شحال كيساوي وفي 0 ايكغيك شحال كيساوي. اذا مشينا لاكس 0 اكس فين كان المتحرك؟ كان هنا التي ايكال 0 باش عرفناها، ودابا كاين في 0 منتجات السرعه البدئيه ديالو. اذا التي ايكال 0 كان في هذا الكيسيون هذه شحال كتساوي اكس 0 ديالها؟ اكس 0 ديالها ها هي 0، ها هي 0. ايكغيك 0 واش 0؟ لا. اش لحقاش النقطه التي احداثيتها هي 0 اش. ندير هنا شكون عندي اش. زيد في 0 اكس، في 0 اكس هي الاحداثيات ديال في 0 سويفون او اكس، عندنا نفس النحاء وموازيه. اذا تكون عندك زائد في 0. ايوا هنايا عموديه. علاش عمودي؟ على او ايكغيك. اذا بما ان عمودي على او ايكغيك اذا هنا غادي يكون عندي 0. واش الشيء راه عندنا شروط بدئيه اللي هي مختلفه ماشي بحال هنا. متفقين؟ وضعيه اخرى كذلك تقدر تكون عندنا وضعيه مختلفه. دونك هنا غادي نحيدو هادو غادي يتبدلوا. مثلا عندنا هذا هو لاكس دي زيكس، هذا لاكس دي زيكريك، هنا عندنا اكس وهنا عندنا ايكغيك، والوضعيه تقدر تكون بهذا الشكل هذا. دونك غادي ناخدو النقطه فاش غادي ينطلق هذا الجسم هذا مثلا هنايا فوالا، وناخدو بالنسبه لمتجهات السرعه، متجهات السرعه تكون غاديه بهذا الشكل هذا في 0 فوالا، والزاويه الفا تكون عندي مثلا هنا الزاويه الفا صح. هذا بالنسبه للوضعيه. دونك هذا غادي يمشي بحال هكا، تكون تمشي وصهبات لتحت. اذا فات لو كان ديالنا هذا هو لا بوزيسيون انيسيال. هنا عندنا لا ديستونس مثلا الارتفاع اللي هو اش كبيره، وهنا عندنا اش صغيره فوالا. يلا شنو هما الاحداثيات ديال اكس 0؟ اكس 0 التي ايكال 0 راه هو اش صغيره، ايكغيك 0 راه هو اش كبيره. في 0 اكس ندير اسقاط كنقسموها لجوج، عطينا وحده غادي لهاد الجهه وحده غادي لهاد الجهه. هاد الزاويه الفا اللي عندك هنا هي نفس الزاويه الفا اللي كاينه هنا. دونك بالنسبه لي غادي مع اكس بلس ولا موان سي بلس، لحقاش نفس المنحه سي بلس في 0. هذا شي يكون بالنسبه لالفا مقابل، اذا هو سينوس دو الفا. زيد بالنسبه الاخرى موان سي موان مازال سي موان في 0 كوسينوس الفا، لحقاش ملي نلقاو هذا سينوس كنلقاو هنا كوسينوس. ها هو دابا ثاني شروط البدئيه اللي هي مختلفه. كذلك واحد الوضعيه واحده اخرى ولكن ما مختلفاش بزاف، غير الاختلاف البسيط فيها هو ان كيطلبوا لنا المعلم. كتجي بعض الامتحانات الوطنيه ولا بعض التمارين كتلقى المعلم داروا بحال هكا، هنا اكس هي كيقلبوا المعلم صافي عباد الله كتدوخ ما كتعرفش كيفاش غادي تتعامل. دونك عندنا هنايا متجهات السرعه في 0. اش وقع؟ ما وقع حتى حاجه، غير هذا المعلم هذا اللي كان قلبوا صافي عطاك الزاويه الفا، عطينا الزاويه الفا كاينه هنا. شنو هو الاحداثيات؟ بطبيعه الحال الناس تكون عندك 0 علاش؟ لحقاش انطلق من اصل المعلم. شنو هما الاحداثيات في 0؟ في 0 كوسينوس الفا، كوسينوس الفا بحال في 0 كوسينوس الفا لحقاش محاذي، وهنا في 0 سينوس الفا لانه مقابل. لحقاش الوقع هنا فقط راه ينقل هذا الشيء قلبوه فقط. متفقين؟ اذا هذا مثال ديال الشروط البدئيه باختلاف الوضعيات. متفقين؟ دائما نحاول كنحدد الاحداثيات البدئيه ديال الوضع البدئي، ونحدد كذلك احداثيات منتجات السرعه البدئيه. كذلك اذا لقيتي هذه المعادلات الزمنيه اللي كيتسموا ليزيكواسيون horaires de mouvement, équation horaire, les équations horaires de mouvement, de la vitesse de mouvement. تقدر
تلقى دابا يعني اكس ديال جميع النقاط اي ديال جميع النقاط. هنا كنا في النقطه ا غادي دير او ا عندها اذا سي اكس ا هي 0 كوسينوس الفا دي ا. او ا كذلك عندها اي ا موان ان دومي جي تي ا كاري بلس بي 0 سينوس الفا تي الى غير ذلك. اذا يمكن كيف ما درنا بالنسبه لفيتاس جميع النقاط اللي كتنتمي للمسار فهي تحقق هاتين المعادلتين. جميع النقاط اللي كتنتمي للمسار كتحقق لنا هاد المعادلتين بجوج اللي هما ليكواسيون اوغير دو لا فيتاس و ليكواسيون اوغير دو موفمون صافي ديال الموفمون ديال الحركه. مزيان لا صالحتش فاش غادي نفهمها مثلا في التمارين هذه نسميوها العلاقه واحد وهذه نسميوها العلاقه جوج وهذه نسميوها العلاقه ثلاثه وهذه نسميوها العلاقه اربعه. العلاقه واحد خلاص راه ثابته لا تتغير ثابت بالنسبه لو كديرنا هنا هاد العلاقه ما كتغيرش. وشوف معايا مزيان دابا الا كنت كتعرف التي الا كنت كتعرف لا فالور ديال التي ديال واحد النقطه مثلا يصل المتحرك الى او يمر المتحرك لوطوموبيل باس بار لو بوان تيل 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 على لانستون تي ايتيغال 2 سكوند 3 سكوند 4 سكوند طايف ليزيرسيس قال لك ان المتحرك كيدوز من واحد النقطه بي ولا سي ولا دي في واحد لانستون تي. اش تقدر تخرج انت هاد دي تقدر تلقى به لا فيتاس كومون كتمشي لا ريلاسيون كي ريلاسيون كتمشي لا ريلاسيون 2 على ريلاسيون 2 غتلقى في ايكغيك وفي اكس راه عندك ثابته ما كتغيرش دابا لقيتي لا فيتاس. كذلك على دو تي تقدر تلقى اكس اشنو العلاقه تخدم العلاقه ثلاثه هذاك اللي عطاوك ديرو في 0 كوسينوس الفا العلاقه ثلاثه. لقيتي اكس عاوتاني كذلك يمكن عن طريق تي تلقى ايكغيك اشنو العلاقه اللي تخدم العلاقه رقم 4 صافي. اذا عن طريق تي اللي لقينا نقدروا نلقاو اكس نقدروا نلقاو في ايكغيك. اذا كنت عارفين المعلومه واحده اللي هي الطون نقدر نعرف فين كاين المتحرك اكس و ايكغيك انا بلاصه كاين ونعرف السرعه ديالو. كذلك اذا كنت كنعرف عاوتاني عطاوني في لي دوني عطاوني في ايكغيك ركز معايا مزيان عطاوك في ايكغيك جو سي با عطاوك واحد لا ولا جو سي با عطاوك في ايكغيك لا فالور ديالها. يمكن اخر من العلاقه رقم جوج كتخرج تي العلاقه رقم جوج مزيان كغدير هادشي لهنا في ايكغيك عندك كتخرج تي لقيت تي تعاود تعود هنايا عاوتاني هذاك التي غادي يعطيك اكس عن طريق العلاقه رقم 3 هذاك التي غادي يعطيك ايكغيك عن طريق العلاقه رقم 4. اذا من هنا غادي دوز لاكس وغادي دوز لايكغيك هنا عن طريق العلاقه رقم 3 وهنا عن طريق العلاقه رقم 4 مزيان. كذلك اذا عطاك اكس تخرج تي عن طريق العلاقه رقم 3 تعاود ترجع لنفس الوضعيه. اذا عطاك ايكغيك تخرج تي تعرف العلاقه رقم 4 ولقيتي تي عاوتاني تقدر تلقى في ايكغيك تقدر تلقى اكس الى غير ذلك. اذا تعطيك غير معلومه واحده شنو المعلومه واحده تعطيك يا اما تي يا اما اكس يا اما ايكغيك يا اما في ايكغيك تلقى كلشي تلقى الاخرين. يعني انت خصك دابا غير تحاول ما امكن تفكر غير شويه ماشي بزاف لحقاش هنا كنخسروا بين ثلاث الحوايج واش عطاك اللحظه ولا عطاك المسافه ولا عطاك سرعه. الا عطاك سرعه راه اوتوماتيكمون غتكون في ايكغيك خاص هي السرعه الوحيده اللي نقدروا نقولوا مثاليه هنا في هذا اللوكا ديالنا بطبيعه الحال في هذه الحاله ديالنا. اذا عطاك مثلا مسافه وفكر دابا انت واش هي مسافه راسيه فيرتيكال شو ديستونس ديال فيرتيكال يعني حسبناها مثلا عطاك الارتفاع اش ولا جو سي با راه عنده علاقه مع الايكغيك. عطاك واحد المسافه افقيه واحد ديستونس هوريزونتال راه عندها علاقه مع اكس. عطاك لا دوري دو طون صافي راه بينا هي تي متفقين. اذا على حساب شنو عطينا في المعطيات نقدروا نخرجوا مسافه مزيان. وهذا بالنسبه ليكواسيون اوغير دو موفمون وليكواسيون اوغير دو لا فيتاس سي بيان. دابا غادي ندوزو لحاجه اخرى نهضروا على ليكواسيون دو لا تراجيكتوار. اش كنقصدوا ليكواسيون دو لا تراجيكتوار كنقصدوا بها معادله هذه الداله المعادله ليكواسيون ديال هاد لا فونكسيون هذه ديال لا سيكون بارابوليك هذا واحد الشكل اللي هو بارابول. اذا ليكواسيون ديالها غادي نحاول بغينا حنا y كيساوي f دو x ليكواسيون دو لا تراجيكتوار ايكواسيون نقلبوا على ليكواسيون هذا سؤال كيتطلب ليكواسيون دو لا تراجيكتوار معادله المسار. شكون هي ليكواسيون دو لا تراجيكتوار؟ هي تو سامبلومون y كيساوي f دو x y يساوي f دو x. اش كتعني y كيساوي f دو x؟ يعني نعبر عن تغيرات y بدلاله x. اش كنلاحظوا هنا عندك x بدلاله t وعندك y بدلاله t وحنا بغينا y بدلاله x. علاقه التعدي
متفقين؟ لحقاش حنا بغينا نحيدو هاد لو طون هذا ليليميناسيون لو طون باش تولي عندنا y كتساوي اف دو اكس. اذا غادي نخرجو لو طون من هاد العلاقه رقم 3 وغادي نعوضوه في العلاقه رقم 4. دونك نمشي للإيكواسيون نيميرو 3 شنو تولي؟ ليكواسيون رقم 3 تعطينا ان تي كيساوي شنو غادي يساوي تي؟ وي دونك تي تيغال غادي نرجعوها في 0 كوسينوس الفا لتحت وما كنقولش اكس دو تي كنديرو غير اكس. غادي نحيدو لو طون اكس ديفيزي بار في 0 كوسينوس دو الفا. فوالا في 0 كوسينوس الفا. هاد التي اللي لقينا غادي نمشيو نعوضوه في هاد. متفقين؟ غادي نعوضوه تما. غادي نلقاو دونك عوضنا في ليكواسيون الثانيه. غادي نعوضو في ليكواسيون رقم 4 en remplaçant dans l'équation, en remplaçant dans l'équation numéro 4, dans 4, on trouve, donc déjà 4, allez on a là, donc on a y de t qui c'est au moins 1 demi g t au carré plus v0 sinus alpha fois t, ça fait, donc on va نحيدو هاد التي هذا، هاد التي اللي عندنا وغادي نحطو بلاصتو غادي نعوضو بلاصتو اكس على في 0 كوسينوس الفا. اش كيولي عندنا y مكتبوش y دو تي حيت راه حيدنا تي موان 1 دومي جي فوا اش فوا اكس على في 0 كوسينوس الفا او كاري بلس في 0 سينوس الفا نضربها في اش في اكس مقسومه على في 0 كوسينوس الفا. انت لاحظ معايا مزيان راه حيدنا غير تي وحطنا بلاصتو التعبير ديالو، حيدنا تي وحطنا بلاصتو التعبير ديالو، كاين عندي هنا واحد الاستثناء عندي الاستثناء نبقى في بلاصتو. شوف معايا مزيان دابا عندنا الفوق في 0 والتحت في 0 نختزلو بها. متفقين؟ كذلك عندنا بالنسبه لإيكغيك هنايا كيساوي موان 1 دومي جي اكس او كاري مقسومه على في 0 او كاري كنفرقو داك الاستثناء كوسينوس دو الفا زائد سينوس مقسوم على الكوسينوس سين على كوس كيعطيك طونجون. دونك هي اكس طونجون الفا تبارك الله عليك غتلقيتي ليكواسيون دو لا تراجيكتوار. هذه هي معادلات المسار. ديك كتلاحظوا انها هي عباره عن واحد ثابت. كيفاش ثابت؟ جي ثابت دي زيرو ثابت كوسينوس ثابت. اذا هادشي كله هو ثابت نضرب في اكس او كاري زائد واحد ثابت اخر نضرب في اكس اللي هي سي اون ايكواسيون دو بارابول. متفقين؟ بارابوليك يعني ان لا فورم ديالها تراجيكتوار هي بارابوليك. سوسي كدا دابا في اخر ايطاب بالنسبه للدرس غادي نحاولوا كنحددوا لي كاركتيرستيك. اش كنقصدوا لي كاركتيرستيك؟ يعني لي دو بوين كاركتيرستيك مميزات ديال هذا المسار هذا. هذا المسار كيتميز بطبيعه الحال بالقمه ديالو وكيتميز بلا بورتي لو سومي وكيتميز بلا بورتي ديال التراجيكتوار. تلقى في الجدولات اللي كديروا في السبور راه كتهتم على اساس ان يكون عندك واحد البورتي كبير، يعني كتكون عندك واحد ديستونس باش كيعبر الاستاذ الميكرو شحال درتي ديال القفزه ديالو خصو يبقى واحد المسافه اللي هي كبيره. متفقين؟ او لا كذلك بالنسبه للارتفاع في كره السله كنقلبوا على ارتفاع معين الى غير ذلك في كره السله كره الطائره كره القدم. بالنسبه اللي كيدير سميتو تنفيذ ضربات خطا الى غير ذلك. بالنسبه للكره خرجت من التماس وكيبغي يصير واحد المدافع كيحاول يمكن يعلي كيبغي واحد الارتفاع كبير باش هذاك اللاعب اللي كيكون قدامه حتى لا نقص ما كضربش فيه الكره هذا كيقدر على واحد الارتفاع كبير. اذا لي دو بوين كاركتيرستيك ديالنا هما هذا لو بوين اللي هو لو سومي سميوه اس سي لو سومي دو لا تراجيكتوار ولو ترو بوين هو بي اللي هي لا بورتي. اذا غادي نحددو في اس اكس اس y اس في بي y بي اكس بي وما نساوش اللي شهدنا عليه قبيله. خصني واحد لانفورماسيون خصني واحد المعلومه على اس خصني وحده يا اما تي اس ما عندناش يا اما اكس اس يا اما y اس يا اما في اس y حتى في اس اكس عارفينها ديجا. في اس اكس راه هي في 0 كوسينوس الفا عندنا مكاينش مشكل. دابا خصنا نعرفوا شي معلومه اخرى اللي هضرنا عليهم قبيلات يا اما تي ديالها يا اما اكس ديالها يا اما y ديالها يا اما في y ديالها. متفقين؟ دونك تي ما عندناش انفورماسيون. هاد لا ديستونس هذه اللي من عندنا ما عارفينهاش. هاد لا ديستونس اللي عندنا هنا هادشي ما عارفينهاش. ولكن الا بدنا منتجات السرعه باش نعرفوا واش عارفين على شي معلومه ولا لا راه كنعرفوا ان منتجات السرعه كتكون مماسيه للمسار ومنحى الحركه. اذا كتكون طونجون على تراجيكتوار
Et son sens, c'est le sens de mouvement. C'est VS. اش كتعرف على VS؟ دابا نحكي لك سيدي راه VS X راه هي VS. VS X راه هي VS. ولكن VS Y شحال كتساوي؟ زيرو صافي مشات فيها صافي لقينا عليها كلشي علاش؟ لحقاش ديجا عرفت وحده شويه عرفنا ان VS Y كيساوي زيرو دونك الا لقيتي VS Y صافي تقدر تلقى كلشي يعني تلقى كاع اللي باقي تلقاه ما كاينش مشكل دابا كلشي نقدروا نلقاو. اوكي دونك غادي نبداو le sommet de la trajectoire. Voilà, donc le sommet de la trajectoire, les S. Donc on a VS Y est égal à 0. علاش؟ لحقاش VS عمودية على OY هذا من جهة أخرى شنو هي VS Y؟ هي لا ديريفي ديال Y، هي المشتقة ديال Y، يعني المشتقة ديال الدالة هذه. واش كتلاحظوا هذه الدالة؟ من هنا حتى لهنا زايدية كتطلع ومن هنا حتى لهنا ناقصية، لأن اش غيوقع لها؟ هذا ستا ليكستريموم ماكسيموم ولا مينيموم، يعني أن المشتقة هذا كتكون كتساوي زيرو اللي هي VS Y. متفقين؟ إذا كتكون عندنا VS Y كتساوي زيرو. مزيان. إذا لقينا لا فيتاس كيفاش لقينا لا فيتاس؟ افيك Vs x qui est V0 cosinus de alpha, ce qui implique que Vs sera sommet, c'est quoi? Il va avoir la valeur minimale, il y a V0 cosinus de alpha. Normalement, c'est la racine, on dira dire aussi 2, زائد 0 aussi 2, وغادي نلقاو هي V0 cosinus de alpha. على فيتاس لقيناها. باقينا نحددو XS مع YS مع TS. غادي نمشيو في الترتيب، حنا إلا كنا عارفين، إلا كنتي عارف VS Y تقدر تعرف تي، وإلا كنت عارف تي تقدر تلقى إكس وتلقى إيكغيك. دابا نمشيو الأولى بعد في إس إيكغيك غادي ندوزو نقلبو على تي. أوكي كومون؟ دونك عندنا لا غولاسيون اللي سميناها لا غولاسيون 2. دونك لا غولاسيون 2 عندي الحق نخدمها علاش؟ لحقاش إس أبارتيان على تراجيكتوار. دونك قلنا VS Y, l'expression de VS Y, c'est quoi? C'est moins G fois TS plus quoi? Plus V0 sinus de alpha. Ça fait, on va changer TS, ce qui implique VS Y est égal à 0, c'est 0. Donc il a des moins, j'ai plus. GTS est égal à V0 sinus de alpha. Donc ce qui implique que TS, c'est quoi TS? C'est V0 sinus alpha, divisé par quoi? Divisé par G. احنا لقينا TS. دابا لقينا لقينا السرعة اللي هي VS ولقينا TS. اللحظة فاش كيدوز المتحرك من نقطة S هي V0 sinus alpha مقسومة على G. ندوزو عاوتاني بالنسبة ليطاب سيفون باش نلقاو XS و YS غادي نخدمو على رقم 3. Donc la relation de croche que je vous dis, on a x de s, normalement, à la représentation de Sophia, donc Sophia x de t, qui est série, donc il y a le primitif, il y a V0 cosinus alpha fois t plus x0 اللي هو 0. donc إذا كنا في النقطة s, بما أن s كتنتمي دائما للتراجيكتوار، يعني أن xs كيساوي V0 cosinus alpha كمل زيد مضروبة في اش؟ وي مضروبة في TS. شكون هو TS؟ ها هو TS. متفقين؟ دونك عندنا لا فالور ديال TS. دونك غادي نعوضو بها، غادي نلقاو أن XS كيساوي V0 cosinus alpha multiplié par V0 sinus alpha مقسومة على G. متفقين؟ V0 fois V0 c'est V0 carré au carré cosinus alpha sinus de alpha مقسومة على G. متفقين؟ دونك في الرياضيات غناخدو واحد القاعدة الرياضية هنايا هي أن sinus de alpha في الرياضيات كتساوي 2 cos alpha sin alpha. دونك هاد العلاقة عندنا في الرياضيات. إذا خدمناها هنايا حنا عندها كوسينوس على السينوس، إذا غادي نضربو هنا فوا 2 ونقسمو على 2. متفقين؟ دونك هنا نضربو ملتيبليي بار 2 نضربو هنايا فوا 2 ونقسمو هنا على 2 باش تبان لنا هاد جوج كوسينوس الفا سينوس الفا اللي هي سينوس دو الفا. دونك XS شنو غادي يساوي؟
غادي يكون كيساوي هاد جوج كوسينوس الفا سينوس الفا قلنا راه هي سينوس 2 الفا دونك هي في 0 او كاري سينوس 2 الفا مقسومه على 2 جي مقسومه على 2 جي دونك هذا هو اكس اس. اش كنقصدو بالاكس اس؟ هي المسافه اللي كاينه من هنا حتى لهنا هذه هي اكس اس. اكس اس كتساوي في 0 كاري سينوس 2 الفا مقسومه على 2 جي صافي. دونك هذا بالنسبه لاكس اس. باقي دابا نلقاو ايكغيك اس. نلقاو ايكغيك اس شحال كيساوي؟ اذا باينه اش غادي نديرو. تي اس راه عندنا هو الجوكر ديالنا، اذا غادي نمشيو نعوضو في ايكغيك دو تي. متفقين؟ غادي نعوضو في ايكغيك دو تي ونلقاو شحال كيساوي كذلك بالنسبه شحال كيساوي ايكغيك اس. واحد الملاحظه بالنسبه لهاد الداله هذه، هي سي اون فونكسيون اسيميتريك لوجيكمون سي اون فونكسيون اسيميتريك عندنا متماثله في هاد اللوكا ديالنا. يعني داكشي اللي خاصو باش يطلع حتى الفوق هو نفس داكشي اللي خاصو باش ينزل حتى لتحت، ياك؟ يعني المده الزمنيه المستغرقه باش تطلع هي نفس المده الزمنيه المستغرقه باش ينزل. ما تغير والو في الحركات التصرف هو ماشي والو. شنو كيعني هذا؟ شنو تي بي؟ شنو غاتكون تي بي؟ اذا هي المده اللي خاصها باش يطلع وينزل، وقد المده باش يطلع قد المده باش ينزل. غتكون تي بي كتساوي جوج في 0 سينوس الفا على جي. تخيل هي الدوبل. كذلك دونك بما انها سيميتريك يعني هذا ديستونس اللي عندنا هنا هي لا ديستونس اللي كاينه هنا. شنو هي اكس بي؟ اكس بي غتكون هي في 0 كاري سينوس 2 الفا على جي. متفقين؟ هي الدوبل دابا فوا خاصو هي الدوبل. دونك دابا ديجا كنعرفو شنو هي تي بي وكنعرفو شكون هي اكس بي. شحال كتساوي ايكغيك بي؟ ايكغيك بي الاسقاط ديال بي كيعطيك زيرو. اذا المعلومات ديال بي عارفينها. حتى في بي نقدرو نستنتجوها. دابا السرعه ديالو هي كتنقص اتونسيون ما كتعادلش هنا نو. كتوصل واحد لا فالور اللي هي مينيمال هي بي اس كتبقى تعاود تزيد تعاود ترجع لنفس لا فالور اللي كانت عندها هنا. اذا في بي موديول انا ديال في بي منضم ديال في بي راه كيساوي المنضم ديال في اس. صافي السرعه اللي عندنا هنا هي نفس السرعه اللي كاينه هنا. دونك غنشرح نديرو لها ديمونستراسيون ولكن راه باين اللي راه عارف الاحداثيات ديال اس غتقسم الاحداثيات ديال بي الى كانوا سميتو. اوكي دابا ندوزو لايكغيك اس. اوكي دونك بالنسبه لايكغيك اس دونك ديجا تي اس هي في 0 تي اس هي في 0 سينوس الفا. دونك تي اس est égal دونك في اس ديجا قلنا في اس كتساوي في 0 كوسينوس الفا و تي اس كيساوي في 0 سينوس الفا على جي. دونك هادو المعلومات ديال تي اس. يعني تي اس ترانسبوندابل هو في 0 سينوس الفا على جي. اكس اس باقي لنا دابا غير ايكغيك اس. اوكي غادي نمشيو للعلاقه رقم 4 لا غولاسيون نيميرو 4. راه كاين عندنا ديجا لا غولاسيون كتشوفوها في الفيديو. دونك لا غولاسيون نيميرو 4 لقينا فيها ايكغيك دو تي كيساوي موان 1 دومي جي تي او كاري موان 1 دومي جي تي او كاري بلس في 0 سينوس الفا فوا تي بلس ايكغيك 0 اللي هو 0 او بوان اس غتكون عندنا ايكغيك اس كيساوي موان 1 دومي جي تي اس او كاري بلس في 0 سينوس الفا فوا تي اس. غادي نعوضو هاد تي اس بالتعبير ديالها. غتولي عندنا ايكغيك اس égal c'est moins 1 demi g fois ts au carré il y a v0 au carré sinus au carré alpha sur g au carré plus v0 sinus alpha fois ts ou ts il y a v0 sinus alpha divisé par g. فقط عوضنا من بعد غادي نختزلوا هذا التعبير هذا شويه. دونك كتلاحظوا معايا هنا تمشينا واحد الشيء بقينا غير الجي وحده. دونك y s est égal YS est égal à moins 1 demi. Donc J مشات بقى V0 au carré sinus au carré alpha sinus au carré de alpha مقسومة على واحد جي ماشي جي au carré. لحقاش هنا جي au carré هي جي فوا جي تمشي وحدة تبقى لنا وحدة زائد V0 sinus alpha plus V0 sinus alpha هي V0 au carré sinus au carré alpha على جي. دونك عندنا عامل مشترك اللي هو V0 sinus أولا هذا ناقص النصف ديالو غادي يبقى فيها النصف اولا عمل في 0 كاري سينوس او كاري الفا مقسومه على جي عامل الى زدنا هادشي يبقى لنا واحد ماشي صفر واحد ناقص واحد على جوج وواحد ناقص واحد على جوج
حاجه وصلنا النص ديالها ما بانش دير جوج على جوج ناقص واحد على جوج ونلقى في التالي واحد على جوج اللي هي في زيرو او كاري سينوس او كاري الفا مقسومه على دو جي تتشبه شويه لهادي ولكن ماشي بحال بحال في زيرو كاري دو جي ولكن تما سينوس او كاري الفا وهنا سينوس دو الفا. اذا لا فالور اللي عندنا هنايا y اس راه كيساوي في زيرو او كاري سينوس او كاري الفا ديفيزي بار دو جي. دونك هذا بالنسبه لي بروبريتي ولا المميزات ديال النقطه اس يعني لانستون ديالها مع لا فيتاس مع لا بوزيسيون صافي. نفس الطريقه ندوزو بالنسبه لا بورتي نهضرو على لا بورتي de la trajectoire. Voilà, donc une portée P, symbole P. اشنو هي المعلومه اللي عندنا على P؟ اش غتفكر؟ غتقول لنا واش عندنا تي دو بي، واش عندنا اكس بي، واش عندنا y بي، واش عندنا في بي. اكس ما خدمناش ولكن في بي y هي اللي مهمه حيت هي فيها لاصق. شكون في هاد المعلومات اللي كاينين؟ واش كنعرفوا اللحظه؟ بيان سور كو نو. واش كنعرفوا اكس بي؟ هذه المسافه ما عندناش. واش كنحيدو هذه اللي بعد شكون؟ واش عندنا في بي y؟ نو بيان سور ما عرفتش لحقاش السؤال عندنا هنايا ما غاديش تكون عموديه غتكون مماسيه. اذا ما غاديش تكون عموديه اذا ما عارفينش في بي بقى ما y بي شحال كيساوي y بي. دونك بما ان بي تنتمي الى محور الافاصيل ف y بي ديالها كيساوي زيرو. هذا هو المثال. اذا صافي بقي بي راه كلشي غادي نبقاو على هذا. اش بقى نديرو؟ غادي تعاود صافي نبداو من y بي ونخرجوا من في بي الى غير اوكي. Donc on a y est égal à 0. On a y est égal à 0. Ce qui implique غادي نمشيو اش العلاقه؟ غادي نمشيو للعلاقه رقم 4 اللي كتعطينا y بي راه كيساوي باقي عندنا العلاقه رقم 4 y بي راه كيساوي موان ان دومي جي تي بي او كاري بلس في 0 سينوس الفا فوا تي بي. Ça marche, est égal à 0. دونك زيرو راه كنا بدات التوقع غادي نلقاو بالنسبه للتي بي غادي نلقاو فيه الدوبل ديال دي اس يعني شكون هي 2 في 0 سينوس الفا سور جي. دونك بالنسبه لهنا تعطينا 0 تيكال موان ان دومي جي تي بي او كاري بلس في 0 سينوس الفا فوا تي بي. دونك عندي واحد العامل مشترك اللي هو التي بي غادي نعمل به غادي يعطيني موان ان دومي جي تي بي خليت واحد وزدت واحد زائد في 0 سينوس الفا كلشي فوا تي بي ايكال ا زيرو. واش تي بي كيساوي زيرو؟ لا. ها هو تي بي ايكال زيرو كاين هنا في تي او هو اللي كيساوي زيرو. اما تي بي راه ديفيرون دو زيرو. دونك راه ادمي دو سوليسيون بغينا ناخذ لا سوليسيون. دونك تي بي ديفيرون دو زيرو غادي ناخذ الاخرى اللي بين قوسين تكون كتساوي صفر. دونك الا مشينا كوم تي بي différent de 0. Cela implique quoi? L'alchie de bien accompagné qui est 0. Et on a moins un demi GTP plus V0 sinus alpha plus V0 sinus alpha est égal à 0. Donc on a déjà avec le moins G. On a V0 sinus alpha est égal à 1 demi GTP. On va dire toujours que c'est G. Donc on a un TP qui est T de P est égal à quoi? Donc on va voir les juges. Il y a juge V0 sinus alpha مقسومة على G. Donc هذا هو تي بي. صافي خدينا لا فالور ديال تي بي. سي بيان. دونك كيما كتلاحظوا راه هي الدوبل هي هذه فوا 2. remarque تي بي est égal à 2 تي اس. راه سوي با توجور ماشي دائما خاص كاين شي مرات كيكون عندنا نقطة واش سيميتريك سيميتريك. كانت عندك النقطة اعتبر النقطة واعتبرها في تبين هي هذه دونك راه غادي تكون بحال بحال صافي. إذا فهاد النقطة ديالنا لازم نراها هي الدوبل. أوكي دابا لقينا تي بي ها هو تي بي لقيناه تي بي إيكال 2 تي اس. دابا ندوزو إكس بي راه نقلبو عليها دابا لحقاش بالنسبة ل إكس بي كنعرفوها هي زيرو. ندوزو لإكس بي غادي نمشيو للعلاقة رقم 3. دونك عندنا إكس دو تي كيساوي بالنسبة للتعبير ديال إكس دو تي هي في زيرو cosinus alpha t, ce qui implique que xp est égal à v0 cosinus alpha fois tp, lié à tp,
هي fois TP. تبقى نعوضو دونك XP est égal V0 cosinus alpha fois TP اللي هي جوج V0 sinus alpha على G. Donc كتعطينا XP est égal 2 V0 au carré V0 fois V0 cosinus alpha sinus alpha مقسومة على G. تبقى هذا بالنسبة لإكس بي. دونك غادي نعاود نخدمو ديك القاعدة الرياضيات لأن جوج كوسينوس ألفا سينوس ألفا كيساوي سينوس 2 ألفا. دونك عطينا أن إكس بي كيساوي في زيرو أو كاري سينوس 2 ألفا مقسومة على جي. دونك حتى هذا كيساوي جوج إكس إس. غادي ضربنا إكس إس فوا 2 إكس إس فوا 2 تمشي هاد 2 تبقى لنا في زيرو كاري سينوس 2 ألفا مقسومة على جي. هادشي عندنا راه سيميتريك. سي تخي بيان. هذا بالنسبة لإكس باش بقى لنا عرفنا يدير بي عرفنا تي بي عرفنا اكس فقط لنا السرعه. دونك بالنسبه لا فيتاس ديجا بالنسبه لفي بي اكس راه كنعرفوها افيك في بي اكس راه ما كتغيرش في اكس كاع بالنسبه لجميع النقاط كلهم بحال بحال. اذا هي في زيرو كوسينوس الفا اي بور في بي واي. شنو هي في بي واي؟ هي موان جي تي بي بلس كوا بلس في زيرو سينوس الفا. دونك هذه العلاقه ديال السرعه. اشنو العلاقه بالضبط؟ هذه العلاقه رقم جوج. العلاقه رقم جوج هي اللي خدمنا هنا. دونك إلا عوضنا تي بي بإكسبرسيون ديالها غتخرج لنا في بي واي كتساوي موان جي فوا تي بي اللي هي 2 في زيرو سينوس ألفا مقسومة على جي. فينها ها هي اللي عندي هنا 2 في زيرو سينوس ألفا مقسومة على جي زائد في زيرو سينوس 2 ألفا. متفقين؟ دونك غتمشي هاد الجي مع الجي. هاد الجي هنا والجي هنا غادي يمشيو. غتبقى ليا موان 2 V0 sinus alpha plus V0 sinus alpha. متفقين؟ دونك موان 2 بلس 1. دونك لا نعملو V0 sinus alpha عامل لي واحد ناقص جوج بقى لنا ناقص V0 sinus 2 alpha. دونك هي ناقص V0 Y. دونك هذا بالنسبة للفي بي. دونك إلا بغينا النورم يعني بغينا الفي بي بدون متجهة. دونك شنو هي في بي؟ لقينا أن في بي متجهة عند الإحداثيات. في بي إكس هي في زيرو كوسينوس ألفا. في بي Y هي موان في زيرو سينوس ألفا. ce qui implique que VP est égal à la racine de VPX au carré plus VPY au carré. Ça fait qu'on a c'est la racine. VPX c'est V0 cosinus alpha au carré plus moins V0 sinus alpha de 2 au carré. ها هي moins V0 sinus alpha. دونك كتعطينا هذا اللي نعملو بواحد V0 كاري غادي يخرج برا تعطينا هي V0 كوسينوس كاري بلس سينوس كاري هي 1 وتعطينا هي V0 كتساوي في بي في لا نورم. اتونسيون بالنسبه لا نورم راه خاصنا مثل المتجهات السعوديه تكون عندنا الاولى هنايا والاخرى تكون عندنا بحال هكا. صافي الاحداثيات في بي ما غاديش يكون عندهم نفس هذه في زيرو تكون دايره بحال هكا ولكن في بي غتكون هابطه لتحت اللي ما غاديش يكون عندهم نفس ما يكون عندهم نفس الاتجاه على نفس المنحى هي الشيء ديالي بحال صافي. هذا بالنسبه للموفمون دان بروجيكتيل دون لو شون دو بوزونتور. صافي دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للدرس هذا. دونك الا كان شي سؤال كاين شي استفسار كاين شي حاجه مفهوماش كاين شي حاجه جو سي با ما نعرف يعني انت وشوف كيفاش دخلت هاد البلاك ديالك لقيتي شي اشكال استعطات عليك شي حاجه ما فهمتيش شي حاجه سول باش تفهم. حاولوا كنتدربوا على هادشي نحاولوا نديروه بوحدنا نعاودوا شي حاجه بحال هكا نحاولوا نخرج بوحدي لي كونديسيون انيسيال نطبق على دوزيام موديل نيوتن نخرج بوسيون ديال التراجيكتوار ونتعامل مع القاعده الكوردوني ديال اس الكوردوني ديال بي لافيكاسيون اس لافيكاسيون بي باش نشوف واش فهمت ولا ما فهمتش. صافي عندي ساعات نمشي للتمرين. علي بون كوراج اي بون شونس.